أحمد العوضي بيغيظ ياسمين عبد العزيز ومنزل فيديوهات رومانسية بينه وبين يارا السكري. أحمد العوضي لقى الترند بعيد عنه ومختفي بعيد عن الأجواء والكلام ده، قالك يعمل ترند على إيه؟ على حس ياسمين عبد العزيز. بس ياسمين عبد العزيز مش حاطاه في دماغها أصلا، علشان ياسمين عبد العزيز نازلة فيلم هيكسر الدنيا اسمه خلي بالك على نفسك، وهي متعاونة مع أحمد السقا على الفيلم دوت اللي هيكسر الدنيا والناس كتير مستنياه. عشان ياسمين عبد العزيز أقسم بالله ممثلة جامدة جدا وممثلة من أجدع الممثلات. أحمد العوضي بقى إيه؟ قالك أرجع بترند كده بعد ما محمد رمضان خد الترند منه في فيلم أسد، ومحمد رمضان رجع في رمضان الجاي هياخد منه الترند في المسلسلات تاني. أحمد العوضي قالك إيه؟ أرجع تاني الساحة بالترندات اللي أنا بعملها. بس كده. مصيبة جات للزمالك بسبب إيقاف القيد ال17 في تاريخه. نادي الزمالك كل شوية يجيله إيقاف قيد إيقاف قيد إيقاف قيد، لحد أصلا المسؤولين اللي في الإدارة المفروض هم أصلا يحلوا المشاكل دي نسيوا أصلا إن هم عليهم إيقاف قيد وبقت حاجة عادية. وقالك وكل شوية يتريقوا فيها ايه وما فيها ايه اللي فيها ايه، وما انتوا ماسكين نادي الزمالك تعملوا ايه؟ انتوا ماسكين نادي الزمالك تعملوا ايه؟ المفروض تفكوا ايقاف القيد دوت. مش في محلات بتدفع ايجار، مش في رعاية، مش في كذا مش في كذا، المفروض تدفعوا المديونات وتدفعوا كمان، وكمان ما بتدفعوش رواتب اللعيبة. ايه يا جدعان اللي بيحصل ده؟ نادي الزمالك هيلعب بعد بكرة في ماتش اسمه ده اتحاد العاصمة، وان شاء الله ان شاء الله نادي الزمالك هيكسب علشان معاه جمهور واقف في ظهره. نادي الزمالك قالك لازم نكسب. ليه بقى؟ عشان المكافآت اخدها ال4 مليون دولار. بس ال4 مليون دولار لو خدها نادي الزمالك مش هيستفيد منها حاجة. ليه؟ هياخدها مش هياخدها اصلا الاتحاد الافريقي هيبعت المكافأة على الفيفا، والفيفا تبعتهم ايه؟ للقواضي اللي على نادي الزمالك. اقسم بالله عشان كده نادي الزمالك لازما يكسب ماتش اتحاد العاصمة. بس كده. محمد رمضان بيغيظ الممثلين كلهم، وكان عامل مؤتمر قبل فيلم أسد بيقول لهم أنا أعلى أجر في الممثلين كلهم، باخد 250 مليون جنيه، وهعمل مسلسل في رمضان الجاي وهيبقى أعلى أجر لممثل في تاريخ السينما المصرية والدراما المصرية. محمد رمضان بيغيظ الممثلين كلهم إن هو أعلى أجر والكلام ده كله. محمد رمضان كان عامل فيلم أسد وكان نازل يوم 14 مايو وكسر الدنيا حرفيا، وأعلن إن هو رمضان الجاي وكل السنين الجاية مش هيبطل مسلسلات، وهيكسر الترندات وهياخد الشعبية من قبل المسلسل ما ينزل. أحمد العوضي قاله أنا هعمل مسلسل الأستاذ، ومحمد رمضان هيعمل مسلسل بس لسه المسلسل لسه ما تسماش، بس المؤلف اللي هيألف المسلسل هو أحمد مراد اللي هو غني عن التعريف، مؤلف جامد جدا. ورمضان الجاي طلق حي.